تحسس فيها نوع من البعد ايجابي. التحسس الخطأ العيب الذي تشعره، يعني انت بتشوف عيب شو بتعمل بتغطي. التجسس وكشف العيب المخفي. انا بروح بحسسه من يوسف لواحد شفتوه ما في مشكله ادخل مش تعملوا اشتغلوا عليهم ماشي ولا تجسس. شو يعني تجسس؟ عمر بن الخطاب وهو منهم دخل على الناس ماسكهم ايش؟ يشربوا ضبطهم. انت صورت المحراب مشيت تشد الباب دخلت من الشباك شو دخلك شو البيت شو بنعمل؟ طلعيك قالوا له احنا خلت الله تعالى. تخيل روحهم سكارى عارفين من القران انه خالق الله لكن من ايش؟ بثلاث مخالفات روحهم سكارى. احنا يا ريت سكارى اكيد وما هو سكارى. ماشي دكتور معلش بدي احكي نقطه بس خارج عن الموضوع على قصه انه ظاهر ومش ظاهر. في حكي انه الكراكس مثلا صارت في الكونكريت مثلا اذا كانت مش ظاهره حل اللينير، اذا ظهرت مثلا او شفتها لازم تحل نون لينير. يعاد التشققات في الخرسانه اذا كانت اقل من 0.2 ملي حلل الغلط. اذا كانت ظاهره في علم اسمه فراكشر ميكانكس تفضل في خرسانه مسلحه. يعني الشكل الكبير هذا بتوسع ما بتوسع في شيء اسمه خرسانه مسلحه. اسمه فراكشر ميكانكس. علم الخرسانه المسلحه اللي اخذته شباب قائم على مبدا حدا بيعرف شو هو؟ علم الخرسانه المسلحه كله قائم على الميكانكس بلينز اللي هو بلين سكشن ريميدلين. هلا الكونكريت بلين سكشن ضبط ريميدلين طلعوا عليها هي الكونكريت صح؟ عرضته انا لمومنت شو صار في هذا البلين لكن بلين صار عمل طب على اساس انت شغلت مقاومه مواد على اي اساس؟ على اساس انه الشق صغير جدا بحيث انك اعتبرته بلين فاذا كبر راح من الخرسانه المسلحه على عندك الاو ولا عندك اوطن واحد صار في عندك هنا اسمه فراكشر ميكانكس. فلا انت بتدخل على المكتب بتكتب فراكشر ميكانكس ان رينفورس كونكريت لا في الكتب بس هاي بتبحث بايش؟ ببلين سكشن بطل بلين شو صار كم من بلين؟ صار 2 بلينز. طيب دكتور معناته في تناقض بشوف انه مثلا لما نحط الستيفنس موديفايرز مثلا الموت اوف انيرشيا 0.35 مثلا على اساس انه في كراكس. طب اذا هاي الكراكس بس احنا اصلا سبيسنج انتم ما اخذتوش خرسانه واحد؟ بلا بس ما كناش. مين علمكم خرسانه واحد؟ انا بادئين حالي. انا لما بعلم خرسانه واحد بعلم شيء اسمه مينيمم وشيء اسمه بي ماكسيمم. في معادله حد بيعمل البي مينيمم مش بيحكم او البي ماكسيمم مش بيحكم كمان. البي مينيمم انا بدي احط 6 باص 6 باص بهذا الضغط. ليش بدي احط؟ 6 باص 15 سم. بحكم ما يصير شو هو سايز الاجريجيت لازم يكون انت اكثر من 4 او 3 قطر السين. اذا فيك بحكم على بحط لك طب البي ماكسيمم بيلبس لك كراك لانك اذا عملت اكثر من ذلك بصير الكراك عندك بالتسع يعني انت تطلع عليه شغله. بس دكتور احنا ما عم البيسك والكفر بضل بيكون الكراكس في معادله بنطلع فيها الماكسيمم. انا ما بحكي على الكفر انا بحكي هسه شو على السبيسنج بتوين بارز اللي الكفر برضه بحكمها ايش اللي تفضلت. بس دكتور انا شباب حاطط هون بار وحاطط هون بار طلع على الاثنين عندي بار هون وبار صح بيناتهم حصل كراك تمام. شو بصير في الكراك هلا؟ الكراك اللي حصل ببدا يمتد تمام. اذا انا حطيت هون بار بسمح لنا بالتمدد؟ لا بمسكهم. اذا انا المسافه بين البارز هي اللي بتحدد قديش انا بسمح للكراك ماله يمتد. بيربي ماكسيموم. هذا احنا بنسميه خرسانه واحد. دكتور انا اللي قصدي انه عمروش قالوا لنا مثلا قديش معك انه يفتح الكراكس او شباب بالضبط لازم نفوز كونكريت ممكن نعلمكم هذا الشيء بس ذكروا يعني خلينا نقول كده خلي الادفانس رينفورس كونكريت ثغرات خرسانه واحد ثغرات خرسانه اثنين قبل ما تتعلم ايش يعني لا يعقل اعلمك شيء متقدم وانت لسه البيسكس وما حكوا مش عارف كراكت سكشن اوكي ماشي وانه يعني اخذنا المسافات الكفر قديش الماكسيموم والمينيموم. اريحكم شباب في كونكريت يشتغل فيه الحديد الا يكون كراك يعني احنا لما بيجي كل ما قطعنا كراك كله كراك بس امسك انت مكبر طلع تحت بتشوف تشق بس معموله بشكل انه عينك مالها ما تشوفها لكن هي بتحداك باخذك على اي موقع باخذ لك عدسه كبير بورجيك اياه. ليش انت انس لما حكيت لي على التشقاق بين الربس مين اللي بيشوف هذول غير المهندس؟ طلع ابوك اذا بشوفها راجعني المهندس اللي بيكون عماله ايش يدقق صح دقق واضح. لذلك قيل a good engineer is a good observer.
باخذكم كلكم على موقع، تمام؟ كلنا بنطلع كل شيء تمام، ما بتلاقي لك لو واحد منكم عايز يقول مصيبه، شوف الحجر كيف بادي هيك وممتد هيك، طلع عليك لا ما شفتوش، كان يقول لك شفت الكحله، شفت كذا شفت كذا. قديش انت عينك بتكون دقيقه، قديش انت ايش؟ بتكون حتى الكود دكتور تذكر شغلات الحكم فيها باي اوبزرفيشن والانجينير طبعا بس موضوع الجيوتكنيكال فيلير از الجيوتكنيكال انتبهوا في شغلات انا بعتمد على عيني، انا هذه المدرسه الحفاره لازم يحفر لها كم من منطقه واشوفها بعيني، من اي من الات ايش هاي؟ طيب اذا اول شيء اللي بدنا ايش؟ بيرفورمانس. شو المطلوب مني؟ انا هلا لما بعمل عقد مع شركه شباب بيعنيني انا شو وظيفتي؟ وظيفتي 1 2 3 4. اذا قصرت بكون مقصر قدام الشركه. واضح؟ اذا احنا للفيلير اول شيء لازم اعرف ايش؟ المطلوب شو وظيفتي؟ لانه بعد ما بعرف شو وظيفتي بعرف انا حصل فيلير ولا لا. لاحظوا ابن شو قال في الارض يرثها عباد يمين. صار تصلح الارض تترث حتى لو بتعبد البقر. تصلحش الارض انا بس بعمل بعطيك اللي بيعرف يصلح. يعني الصالح هو مش بمعنى المؤمنين. مين؟ هاي دولة مين الفرد؟ شو علاقة الصلاح بالحكم؟ شوفوا شباب ربنا فطريا خلقنا صح، خلقنا صح فطريا. في ناس مع الفطرة عرفت الله شو أجمعها نجدين، بس اللي ضل على فطرته شباب مهتم. هذول اللي بنسميها الصابر. كان عم عمر بن الخطاب يضع حجارة على الأرض شو يقول؟ الله يا رب إني أعلم أنك موجود ولو عرفت كيف أعبدك لعبدتك. كلمة عبد المطلب بتهزنا كلنا، إن للبيت رب يحميني. مين قالها؟ أنا مسؤول، أنا وظيفتي أحزر شو؟ أطلع على الغنمات. أما هذا البيت أنت مش عارف لمين بتتعرض، إن للبيت رب يحميني. عارف وظيفته، إحنا مش عارفين وظيفتنا. إحنا بتلاقي لك الواحد يهجم للبيت، مقابل للبيت، مش قايم بدوره اتجاه أسرته. ربنا بده يطلع عليه. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قوا أنفسكم إيش؟ وأهليكم نارا. ووسع بديها الدائرة، يعني ابدأ بنفسك، فأهلك، فمجتمعك، فالعالم. بس لا تخلي العالم على حساب قضيتك. ولا تقل قضيتك على حساب أسرتك، ولا تسير أسرتك على حساب نفسك. واضح؟ يعني هاي الدوائر هي الدوائر اللي بتحيي فيها كل الأمة. لا كل في الأمة نفسها لا إيش؟ مستحيل وسعة. إذا نوح ما قدر يشقنا مرته في الإيمان مش مشكلة. نوح هي بنيات كم مع برضه امرأة نوح امرأة لوط إلا امرأتك إن ماشي. لا هذا لوط ماشي. إذا أول شيء بدنا نعرف شو هو البيرفورمانس. ودخيلا شباب لما بتروح أنت بتوقع عقد مع عينك اطلب شو وظيفتك في العقد. طلع الساعة 8 بريك بعطيك. حبيت نستمر 4:30 ونخلص اللي بدك بريه. بتاخذوا بريك تصلوا فيها؟ يفضل نصلي أول تقريبا. قديش هاي الساعة؟ ساعة ونص يمكن. ونص. بنرجع هون ايش؟ إلا ربع؟ إن شاء الله. إن شاء الله. نقرأ العقد اللي بيناتنا وبعدين نبدأ.